الناس اللي تتمشي ليها الفلوس ديالها في ال CIH، الناس تحط فلوسها في البنكه وتتمشي لها ما تعرفش كيفاش مشات ليها. سمعوني مزيان في هذا الفيديو. اول حاجة غديروا هاد العيبات هادو اللي تتشوفوا ما تخليهمش مفعلين، ديال الشراء عبر الانترنت حيدها، ما تخليهاش مفعله. ثاني حاجة ديك الشراء بدون تماس، يعني غدوز la carte وتشري، ما تخليهاش مفعله. هذه ثاني حاجة. راهما كيف ما تشوفوهم ملغيين، باش ما حتى نهار تبغي تشري من الانترنت ودخل l'application وفعلها، كنتي ما تعرفش سير البنكه قول لهم يحيدوا لك هاد اللعيبات هادو. ثالث حاجة فاش تبقاو تشريو من الانترنت اولا تشريو من شي supermarché ولا شي حاجة، حداو مع la carte ديالكم، لا يصور لكم شي واحد la carte من اللور ومن القدام، ومن بعد يمكن له انه يشري بها. فاش تديروا نتوما ديك التفعيل الشراء بالانترنت، تيجي هو الانترنت تيشري بها كانها la carte ديالو، او لا يشري بها من شي بلاصة. المهم ما يشريش ب la carte، يشري بالنمره ديال la carte، او لا يخلص بها شي بيعه وشريه ولا شي حاجة، وانت تتلقى فلوسك ما كايناش في البنك. هذا هو السبب اللي تنظن وراه هذا السبب. راه شحال من واحد خرج عليه، حيت الشراء من الانترنت اغلبية دوك تيشفروا les cartes تيشريو بها من الانترنت. تحياتي لكم.